Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-comptabilité. Alors, غادي نشوفوا اليوم comment on peut élaborer le CPC et le bilan grâce à une balance. عندنا هنا l'entreprise Redouane vous communique sa balance au 31/12/N. Alors, عطاونا la balance suivante. Donc, la classe 1 اللي كتكون في الفلاكشيف passif financement permanent. La classe 2 des immobilisations اللي كتكون flagship immobilisé. La classe 3 كتكون flagship actif circulant. La classe 4 كتكون في passif circulant. La classe 5 كتكون flagship trésorier actif. يعطيونا les charges يعني les charges ديال la société pendant هذاك العام ou les produits ديال la société pendant هذاك العام. Donc, notre travail à faire, établir le CPC au 31/12/N et établir le bilan au 31/12/N. On va commencer par l'établissement de le CPC. Donc, nous avons le CPC, أول حاجة غنبداو بها هما les ventes de marchandises, يعني les produits d'exploitation. Après, غنمشيو les charges d'exploitation. Donc, أول حاجة غنبداو بها هما les produits d'exploitation. كنمشيو لا classe 7. Alors, شنو هما les produits هنا كنشريهم باش نديرو بهم l'exploitation يعني باش نشغلوهم. أول حاجة عندي les ventes de marchandises يعني 7111 les ventes de marchandises il s'agit des ventes d'exploitation يعني des produits d'exploitation donc هنايا les ventes voilà 180,000 درهم كناخدو produits d'exploitation يعني هنا le CPC راه كاين في le plan comptable donc غناخدو le CPC ديال plan comptable ou on va aller étape par étape donc produits d'exploitation عندي les ventes de marchandises 180,000 درهم les ventes des biens et des services واش عندي des ventes des biens et des services alors عندي 45,000 درهم voilà vente des biens et des services إلا جمعنا التوتال ديالهم يعطيوني les produits d'exploitation de 225,000 درهم هما توتال ديال produits d'exploitation اي حاجه داخله في الاكسبلوطاسيون تندخلها هنايا غنمشي دابا نشوف لي شارج ديكسبلوطاسيون لي شارج ديكسبلوطاسيون يعني غادي يكونوا فيهم les achats de marchandises et les achats de matières premières et la variation de stock donc هنايا les achats de marchandises عندي هي 131,000 درهم و300 وعندي لا فارياسيون دو ستوك 23,000 وعندي لاشا نون ستوك دو ماتيري فورنيتور 42,000 درهم. حنا عندي واحد القاعده نورمالمون باش كنحسب لاشا ريفوندو دونك لاشا ريفوندو باش كنحسبها كناخد 131,000 درهم يعني لي زاشا دو مارشانديز كنحيد منهم لي فارياسيون دو ستوك وكنزيد عليهم لي زاشا دو ماتيير اي فورنيتور دونك غناخد هنايا فوالا اش ريفوندو غناخد 131,000 درهم غنحيد منها لا فارياسيون دو ستوك نزيد على لي زاشا لي زاشا نون ستوك دو ماتيير اي فورنيتور غتعطيني 150,000 درهم و300 150,000 درهم و300 هي لي زاشا ريفوندو ابري عندي اوتر شارج اكسترن دونك غادي نشوف واش عندي شي اوتر شارج اكسترن فوالا دونك هنا سالينا مع هاد لي 3 عندي ريدوفونس دو كريدي باي 24,000 درهم وعندي ترونسبور 24,000 درهم وعندي كوتيزاسيون ايدون 22,000 درهم دونك عندي هاد لي 3 بور بيان بريسيزي انا في لي زاشا ديكسبلوطاسيون بيان لي زاشا ديكسبلوطاسيون راه خديت 611 612 هنا في لي زوتر شارج اكسترن خديت 613 614 614 ما غاديش ناخذ 617 علاش حيت ما داخلاش هنايا دونك هنا اللي داخلين عندي في لي زوتر شارج اكسترن راه هما 613 614 614 الا رجعت لو بلان كونطابل وشفت لي كونط ديالي او بيان لي بوست ديالي غادي نلقى ان هادشي اللي غادي يكون داخل عندي دونك الا جمعتهم كاملين غتعطيني 68,400 فوالا 24,000 بلس 24,000 بلس 20,000 عندي les charges de personnel des charges de personnel voilà غناخد 617 et 617 rémunération personnelle 47,000 درهم و 617 charge sociale 22,000 درهم غتعطيني ان توتال ديال 69,000 درهم غادي نجمع لو توتال ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون غيعطيني 287,000 درهم و700
هنا الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي 1 ناقص 2 هي لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون. هنا عندي لي شارج ديكسبلوطاسيون كبر من لي برودوي ديكسبلوطاسيون يعني تخرج ليا بالموان دونك موان 62700 ريزولتا ديكسبلوطاسيون. غنمشيو دابا نشوفو لي برودوي فينانسيي دونك غنمشي نشوف لي برودوي فينانسيي اللي عندي هاد الجوج دوزناهم. الوغ لي برودوي فينانسيي عندي 733 et 738. Donc, les produits financiers, هما 17 000 dirhams, voilà, ou 8200 غالبا يعني غالبا 8200 8200 non. عندي les produits financiers gain de change, voilà 17 000 dirhams, et intérêt et autres produits financiers 8200. Donc, هنا gain de change يعني في واحد l'échange ربحت 17 000 dirhams. فغتكون غالبا في les factures. Et هنا جاوني des intérêts ديال 8200. Il s'agit des produits financiers يعني اي حاجه ليكيد يعني اي حاجه ماليه كتعتبر دي برودوي فينانسي. دونك توتال ديال لي برودوي فينانسي 25200. غنمشيو هنا لي شارج فينانسي. لي شارج فينانسي عندي انا راني خلصت واحد لي زانتيري ها هما انتيغي لي زومبران يعني شي حاجه فينانسي 21000 درهم. دونك الا مشيت غنلقى انتيغي فينانسي فوالا 21000 درهم شارج فينانسي. الا خديت توتال ديال لي برودوي فينانسي نقسم منه لي توتال ديال لي شارج فينانسي يعني 25000 درهم نقسم منه 21000 درهم غتعطيني 4200. فوالا 4200 ريزولتا فينانسي. هنا الريزولتا كورون وصلنا دابا للريزولتا كورون. ريزولتا كورون ما غنمشيوش نقلبوا في البينو. ريزولتا كورون غنجبدوها من هنايا. قال لي هي هذه يعني هي الريزولتا فينانسي 4200 كنقص منها لو 3. 3 شنو هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون. دونك 4200 باردون كنزيد عليها ريزولتا ديكسبلوطاسيون. الوغ هنا عندنا الريزولتا ديكسبلوطاسيون بالموان دونك بلوس مع الموان غتعطيني موان دونك غتعطيني موان 58500 غتعطيني موان 58500. علاش هي 4200 موان 62700؟ علاش درنا هنا موان؟ حيت عندي هنا نورمالمون بلوس دونك هي ناقص 150500. غنمشيو لي برودوي نو كورون. لي برودوي نو كورون هما لي دون اللي كيجيوني او بيان لي سيفونسيون. فوالا عندي هنا دون سيفونسيون ديكيليبر 12000 درهم. فوالا برودوي نو كورون سيفونسيون ديكيليبر. وعندي اوت برودوي نو كورون 6000 درهم. غادي نشوفوا 6000 درهم ديالاش. 6000 درهم ديال لي دون لي فيغاليتي اي لون روسو يعني جاوني واحد لي دون حتى هما ديال 6000 درهم بلوس هاد لي سيفونسيون ديكيليبر اللي كتعطاو غالبا باغ ليطا دونك 6000 درهم. ريزولتا نو كورون او بيان برودوي نو كورون الا جمعنا 12000 درهم و 6000 درهم غتعطيني 18000 درهم. ابري غنمشيو ناخذوا لي شارج نو كورون. لي شارج نو كورون هما اللي ما كيكونوش داخلين في ليكسبلوطاسيون ديال الشركه يعني ها هما لي بيناليتي سور مارشي ديديت دونك 3500. لي برودوي نو كورون هما اللي تيكونوا في لي بيناليتي وفي لي زانفراكسيون روتيير يعني كتخلص واحد الدائره دونك 3500. ريزولتا نو كورون غناخذ 18000 درهم نحيد منها 3500 تعطيني 14500 ريزولتا نو كورون. ريزولتا افون امبو. ريزولتا افون امبو غادي ناخذ غناخذ الريزولتا كورون هذه ناقص 58500 غنزيد عليها ريزولتا نون كورون غتعطيني 14500 دونك غتعطيني ان توتال ديال موان 44000 يعني حلا خديت ناقص 58500 زدت عليها 14500 غتعطيني موان 44000. علاش؟ حيت هنا عندي موان. لامبو سور لو سوسيتي زيرو. علاش زيرو؟ حيت هنا قال لي في لي زانفورماسيون كو لا سوسيتي غيدوانتيل اي اكزونوري د لامبو سور لو سوسيتي يعني ما غتخلصش لامبو ما كتخلصش نورمالمون لامبو سور لي سوسيتي بور دي ريزون. الوغ هنا الريزولتا نيت ديال لا سوسيتي هي موان 44000 موان 44000 يعني عندها واحد ريزولتا ديفيسيتير. كنكونوا دابا سالينا لو سي بي سي غنمشيو ليطابيسمون ديال لو بيلون. لو بيلون كنمشي ناخذ هاد لي زيليمون اللي عندي يعني كناخذ
l'actif immobilisé كله كناخد l'actif circulant كله وكناخد trésor actif classe 5 فوالا يعني كلهم تنحطهم في البيلون ديالي فوالا كنحط l'actif immobilisé كنحط l'actif circulant وكنحط trésorerie actif هنا نورمالمون 76500 راني جمعت فيها 51500 و25000 جمعنا فيها 51500 اللي هي كليون وجمعنا فيها كليون غوسيفوار يعني هنا غنجمعهم بجوجهم في كريونس كليون ايتا تي في ريكوبيرابل غنجمعها مع ايتا كريدي دو تي في يعني 36000 غنجمعها مع 4000 غتعطيني 50000 درهم فوالا 50000 درهم troisième opération 8000 plus 40000 تعطيني 48000 هنا غنجمع ايتا تي في فاكتوري و تي في دو غالبا وهنا 27300 غنجمعها مع 30000 غتعطيني 57300 غادي نرجعو نشوفو هاد لي زانفورماسيون فوالا هنا راه جمعنا هنا 40000 ايتا تي في فاكتوري مع 8000 درهم ديال ايتا امبو يعني اي حاجه متعلقه بالايتا جمعناها في لو كونت ديال ايتا وهنا جمعنا لي ديت 27300 مع 30000 تعطيني 57300 57300 دونك كنحطوا لي زانفورماسيون كاملين كنحطوا لا بنك لو مونطون ديالها لا كاس المونطون ديالها كنمشيو لو كابيتال ريزيرف ليغال يعني فينانسمون بيرمانون كنمشيو لي ديت كنحطوا لي مونطون ديالهم كتبقى لي الريزولطا يعني هاد الريزولطا كنمشي كنجيبها نورمالمون من سي بي سي ديالي فوالا كنحط فيه الريزولطا 44000 درهم باش يخرج عندي لو بيلون سولدي افيك ان توتال ديال 614000 درهم 614000 درهم